السلام عليكم. صغير كبير غني وفقير. المهم ما قايلش نقول لكم الرجولة بلاصة هذا الفيديو بلا شي حمية، بلاصة هذا الفيديو هذا والله ما كان غيكون هذا الفيديو، كان غيكون فيديو اخر وكان غيكون اخر فيديو ليا. السبب هو ود الفشوش. ما ود الفشوش الا ما ود الفشوش، انا شنعرف بلادي شندافع عليها، خصها تكون بلاد ديمقراطي. ما كاينش الفرق ما بين ما كاينش مقوده عليه لاباس عليه، ما كايناش ملياردير ولا يكون كما بغا يكون. حنا كنعرفوا الحاجة وحده، القانون فوق كل شيء، اللي كيدير شي حاجة خارجه عن القانون تيطبق عليه القانون نيشان. ولكن السبب اللي خلاني غنبقى معاكم وغندافع على هذه البلاد السعيدة هو الخبر اللي قريت في هسبريس، هادشي قال ولد الفشوش بمدينة الدار البيضاء. تبارك الله عليك السي الحموشي، ما عندي ما نسالك والله. شاف الرجولة شي كون كانوا شي 10 بحالكم شادين الحكومة بلاصة ديك الوزراء الشفاره وشحال من واحد فيه الخواط، والله شا البلاد غادا تزيد وغتطور. وانا عجبني الحال وحق الرب. انا في الصباح درت فيديو، انا غنوري لكم دابا، درت فيديو البارح قبل ما يتشد، انا نوريكم شنو فيه. الشعب يريد اعتقال ولد الفشوش. شمال ولد الفشوش ولا ولد، وما تنحسبوش راجل. انا بعدا الراجل اللي كنحسبو راجل كيجيبها بخشاف وانت عاطيك ماماك وباباك، ماماك وباباك اللي شاريك الطوموبيل وكتمثل على عباد الله. انت فوق المخزن شكون في ملك الله، شكون شاد تسمى بيدك. ها هو الفيديو اللي درت، سمعوا. تليفون مهرس طاح ليا. يريد اعتقال ولد الفشوش، الشعب يريد اعتقال ولد الفشوش. ماشي القانون يطبق على الجميع. كان اخر فيديو غيكون هو هذا، وكان ما كتكونش هاد الهضرة هادي، غتكون هضره اخرى. ولكن انا بالرجوله فرحان وحق الرب. السبب هو اعتقال هذاك خونا اللي داير فيها فوق القانون وداير فيها كيليميني. انت راجل، انا تنعرف واحد في السويد خدام معاه واحد العراقي، خدامه في قهوة، باه خدام في الداخلية ديال العراق كله العاقه. وتيسولو داك الدري صاحبي تيقول لي علاش ما بغيتيش فلوس باك، تيقول انا باغي نجيبها بدراعي باش كاع ما يقول لي غدا ولا بعد غدا. باك راه انت اللي درتي الفلوس، انت انا اللي عطيتك، انا اللي درت لك. هذاك اللي تنحسبو راجل، انت ما راجل ما والو، طالع في الطوموبيل وتتكي على عباد الله وتدير. انت في ميامي ولا في لاس فيغاس غتمثل على عباد الله. ما كاين لا القانون تيطبق على الجميع، عشان نعرفوا حاجة وحده، القانون تيطبق على الجميع. ما كاين لا ولد الفشوش لا ولد الكروش لا والو، كاين لا بوك برلماني لا بوك ميريكاني، كاين كما بغيت تكون. الله الوطن الملك والصحراء marocaine. Au revoir ciao عكاشة ان شاء الله.